قال لها حبيبه سمحي لي راني ما نقدرش نتزوج بيك. وهي تقول ليه علاش يا حبيبي؟ هو يقول لها انت زوينة بزاف وانا خايف من الغيرة ديالي من جهتك. وهي ترد عليه قالت لي وعلال وقسما بالله الى هادشي اللي كتشوف غير الماكياج هذا، اعطيني غير دقيقة دابا نغسل وجهي وتشوف. اش هاد الاداء الدراري؟ حشمتونا مع المغاربة. افريقيا راه ماشي هي اوروبا، افريقيا راه بغاتكم تكونوا اسود ديال ادغال افريقيا، تكونوا مفترسين. ما عرفتش مالكم، صافي غير شفتوا ال terrain داير بالدريات وما بقيتوش كتعرفوا تلعبوا كره. اللي كيشد كره كيتهنى منها باش يتلفت المدرجات. يا ربي السلامة، وكنلعبوا مع الافارقة كنتلفوها، كون جابوا لينا غير الارجنتين كون ضربناها. والدراري حتى كيفاش كانوا المدرجات كاملين دايرين بالدريات، وشي كيزغرت وشي كيغوت وتلعبوا شي حمام ديال العيالات. ورا الجمهور الدراري اللي كان في ال terrain هو اللي تفرج في لاله العروسة نهار السبت، كان خاصهم يجيبوا معاهم باراسولات ويهبطوا لل terrain يتبرونزاو شوية تحت الاضواء. سياسيين واش نقدروا نقولوا باللي المنتخب المغربي منتخب الحليمون فاق من الحلمة؟ واش غنقول لك، حنا كنا كنحلموا، شدنا بغطاط وفقنا من الحلمة، حتى دابا راه غنرجعوا نحلموا، وهذه هي سنة الحياة. الدرية اول مرة غتحمل مشات على الطبيب دار ليها التلفازه قال ليها مبروك عليك عندك التوأم. بدات كتبكي، هو يقول لها الطبيب انت مالكي؟ قالت لي كيفاش انايا عندي الثاني وانا ما عمرني خنت راجلي. الطبيب بكثرة الصدمة اللي تصدم قال ليها راه ملي كتحملي اول مرة كنعطيوك الثاني cadeau. قالت لي السلفقي انا راني درت واحد الحاجة خايبة بزاف، خرجت انا وواحد خاينه جلسنا في القهوة قدام الملاء. قالت ليه ما حكم الشرع في ذلك؟ هو يقول ليها الفقيه النار ثم النار ثم جهنم خالدين فيها الى الابد. قالت ليه ولا جلست معاك انت السي الفقيه؟ قال ليها كتقلبي على الجنة يا العفيريت. ها.